بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. أمطار غزيرة اليوم ما شاء الله، الجمعة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اجعلها سقيا رحمة ولا تجعلها سقيا عذاب. اللهم حوالينا لا علينا. اللهم على بطون الأودية ومنابت الشجر. اللهم بلا غرق ولا هدم يا رب العالمين. اللهم اجعلها سقيا رحمة لا سقيا عذاب.